إذا بسم الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا امتحان آخر ديال الاحتمالات اللي هو تصحيح ديال الامتحان الوطني 2016 2017 الدورة الاستطراكية. إذا عندنا صندوق يحتوي على 10 كرات، كرتين خضراوين، 3 كرات حمراء و5 كرات بيضاء. إذا هنا نوع السحب تأنيا دونك غادي نستعملو سي، والترتيب دائما فاش كيكون السحب تأنيا الترتيب غير مهم. وعندنا كاردينال أوميغا هو السي 4 من 10 اللي هو 210. الحدث من بين الكرات المسحوبة توجد كرة خضراء واحدة فقط، يعني وحدة فير وثلاثة نون فير. الحدث من بين الكرات المسحوبة توجد بالضبط 3 كرات من نفس اللون. اذا غادا هنايا علاش ما استعملناش 3 د الكرات خضرين؟ لان عندنا غير جوج، اذا ما يمكنش يكونوا عندنا 3 خضرين. دونك يا اما 3 حمرين، هاد 3 وحده ماشي حمراء، لان قال لك بالضبط 3 كرات من نفس اللون، يعني 3 حمرين، دونك هذه ما غاديش تكون غوج. او 3 ديال لي بلونش وحده نون بلونش. قال لك بين بان بي دو هي 8 على 15 و بي دو بي هي 19 على 70. دونك بي دو هو هذا، يعني غادي نسحبو وحده من جوج، دونك ها سي واحد من جوج. وهاد الثلاثه هادو غادي نسحبوهم من هادو اللي بقاو لي نون فير اللي هما 8. اذا عندنا السي واحد من جوج هي جوج، السي 3 من 8 هي 56، والسي 4 من 10 هي 210. دونك غادي تعطينا 112 على 210. غادي نختزلو ب 14، غادي نختزلو هنا ب 14، غادي تعطينا 8 على 15. نمشيو ل بي دو بي. اذا بي دو بي غادي تعطينا هي كاردينال بي. دونك غادي تعطينا نبداو بلي بلونش. دونك غادي تعطينا هي سي 3 من 5، هاد 3 من 5 مضروبة في السي واحد. هاد الوحدة هذا غادي نحيدو هاد الخمسة هادو، دونك غادي يبقاو لنا 5 كذلك، زائد ديال اش هاد زائد ديال هاد او ديال سي 3. سي 3 من 3، علاش؟ لان 3 غوج من هاد 3 غوج، و سي واحد من لي نون غوج. دونك الا حيدنا لي نون غوج غادي يعطيونا هاد الخمسة مع هاد الجوج، دونك هي 7 على سي 4 من 10. دونك غادي تعطينا سي 3 من 5 هي 10، دونك سي واحد من 5 غادي تعطينا هي 5، زائد سي 3 من 3 هي 1، دونك هي 7 على 210. دونك غادي تعطينا 57 على 210، وإلا اختزلنا بثلاثة غادي تعطينا 19 على 70. هذا بالنسبة للسؤال الأول. ندوزو للسؤال الثاني. قال لك نعتبر ليكن إكس، هنا دخل المتغير العشوائي، ليكن إكس المتغير العشوائي الذي يربط كل سحبة بعدد الكرات الخضراء المسحوبة. إذا نبين أن السؤال ألف، لنبين أن بي ديال إكس يساوي جوج، كتساوي جوج على 15. إذا قال لك الذي يربط كل سحبة بعدد الكرات الخضراء المسحوبة، دونك أن إكس يساوي جوج هو من بين الكرات الأربع المسحوبة توجد كرتين خضراوين بالضبط، لا فقط. يعني أن غادي يكونوا جوج ديال لي فير وجوج نون فير، هذا هو المعنى ديالو. إذا بي ديال إكس يساوي جوج، بي ديال إكس يساوي جوج. شنو هو؟ هو نسحبو جوج من جوج من لي دو، من هاد الجوج هادو، مضروبة لأن هنا كاين و سي جوج من لي نون فير لي هما 8 على سي 4 من 10. دونك سي جوج من 8، دونك اللي هي 8 فاكتوريال، دونك غادي تعطينا هي 28، هي 28 لأن السي جوج من جوج هي واحد، والسي جوج من 8 غادي تعطينا هي 8 فاكتوريال على جوج فاكتوريال في 6 فاكتوريال، دونك غادي تعطينا هي 28 على 210. وهنايا غادي نختزلو ب 14، غادي تعطينا جوج على 15. إذا هذا بي ديال إكس يساوي جوج. السؤال باء والأخير،
السؤال باء الأخير قال لك حدد قانون احتمال إكس. إذا هنا لنحدد قانون احتمال إكس. إذا هنا ضروري أننا نحدد بعد القيم التي يأخذها إكس. تحديد قيم إكس التي يأخذها إكس. إذا قال لك عندنا إكس يرتبط بعدد الكرات الخضراء المسحوبة. إذا عندنا عند سحب 4 كرات يمكن الحصول على، شوف، يا إما ما نحصلو حتى على شي وحدة فير، وهنا إذا إكس كياخد القيمة صفر لأن ما كاينة حتى شي وحدة فير، ولا تكون وحدة فير و 3 نون فير. إذا إكس كياخد القيمة واحد، ولا ممكن تكون جوج ديال لي فير و جوج لا. إذا في هاد الحالة إكس كياخد القيمة جوج. إذا راه ما يمكنش يكونوا 3 فير، لأن علاش؟ عندنا غير جوج ديال لي فير، ومنه إكس أوميغا، يعني القيم التي يأخذها إكس هي صفر، يعني صفر واحد و جوج، لأن 3 ديال القيم. إذا دابا غادي نمشيو نحسبو بي ديال إكس يساوي صفر، بي ديال إكس يساوي واحد، بي ديال إكس يساوي جوج، بي ديال إكس يساوي جوج عندنا. إذا نحسبو بي ديال إكس يساوي واحد، يساوي صفر عفوا. إذا بي ديال إكس يساوي صفر هي نسحبو 4 من عدد الكرات الغير الخضراء اللي هما 8 على سي 4 من 10. دونك غادي تعطينا سي 4 من 8 غادي تعطينا هي 8 فاكتوريال على 4 في 4 فاكتوريال. دونك غادي تعطينا هي، دونك غادي تعطينا هنايا 70 على 210، وإلا اختزلنا ب 70 دونك غادي تعطينا 1 على 3. هذا بالنسبة لبي ديال إكس يساوي صفر. بالنسبة لبي ديال إكس يساوي واحد غادي تكون وحدة خضراء فقط، يعني غادي تكون سي واحد من جوج مضروبة في سي 3 من 8 على سي 4 من 10. إذا غادي تعطينا هادي جوج، سي 3 من 8 غادي تعطينا هي 56 واقيلا. إذا غادي تعطينا هنايا 56 وهنايا 210، دونك غادي تعطينا هي 8 على 15. وعندنا بي ديال إكس يساوي جوج، راه ديجا حسبناها، هي جوج على 15. إذا غادي نمشيو نطبقو نديرو داك الجدول، هما لي زيكس إي، وهنايا بي ديال إكس يساوي إكس إي. إذا القيم التي يأخذها إكس هو صفر وواحد وجوج. إذا بي ديال إكس يساوي صفر هي واحد على 3، اللي نقدرو مادام عندنا المقام هنايا 15 دونك هي 5 على 15. بي ديال إكس يساوي واحد هي 8 على 15، و بي ديال إكس يساوي جوج هي جوج على 15. دونك إلا جمعنا جوج و 8 10 15 دونك واحد. إذا راه صحيح. قالك وبين، إذا هنا لنبين أن الأمل الرياضي اللي هو أو دو إكس كيساوي 4 على 5. إذا أو دو إكس القاعدة ديالو هي لا صوم ديال لي زيكس إي في بي ديال إكس يساوي إكس إي. هذا هو القاعدة، يعني غادي نديرو صفر في بي ديال إكس يساوي صفر، زائد واحد في بي ديال إكس يساوي واحد، يعني هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا، زائد جوج في بي ديال إكس يساوي جوج. إذا هذه غادي تعطينا زيرو، دونك غادي تعطينا 8 على 15 زائد 4 على 15، دونك غادي تعطينا 12 على 15، وبعد الاختزال غادي نختزل 3 تعطيني 4 على 5. إذا هادشي اللي كاين.